شحال توزني؟ انا نوزن 68. ماكش تكذبي؟ قسما بالله. parce que حنا عندنا ميزان. عندنا ميزان، أي. ميزان ربح. انا شينت شويه. يعني اللي قلقي والميزان صح وجاي. عايزه تقول لك 68، 65، 60، تلقاها 90. اي اي صح. يا يما يا يما. لا لا، حطها في الارض. يا يما. امين، من تما امين؟ في الارض، في الارض. في الارض، في الارض. اميره يتشوف. الكاميرا، الكاميرا، normalement الكاميرا. امين، امين، هو يقول لنا. نوض شوف. يا يما الوخده. دوري هكا هكا. هكا نوزن غير هكا. دوري هكا بالظهر. نقلبها تسمع الكاميرا. voilà. هكا. ايه. بسم الله. يلا. يا يما. 102. قول والله. 79. عمرك شحال توزن؟ قريب 80. 69. ايه. يا ودي 80، 79، او دار erreur. هزي راسك، هزي راسك. ما تمشيش. هزي راسك. توزن normal. ما تمشيش، ما تمشيش. عاودي حطي، عاودي حطي. يا يما. ها هي وين؟ هاي خرجت كسر. لا لا. هاي يقول لك مفيدة. لا لا والله. لا لا. يتكسر. كتطلع مفيده، يقول لك ما نوزنوش بالجماعه. انا 100، انا 110 انا. يقول لك ما نوزنوش والله. بالجماعة. 110 انا نقول اذا normal. انا راني 79. 110، ايه، 79. انت قلتي 60، حتى روحك والله. انت غير قلت راني 60. وزنت روحي كنت 160 في الصيف. 60 قد رجلي. عندك كرة تطلعي فوق. لا لا. دقيقة خلاص. ما غلطتش كي سميت روحي ماهي سمينه. تسمى انت صح مايا سمينه. صح راني سمينه. تسمى 79. كيف تقولي لنا 60، ها 60، 65. والله حتى في الصيف كنت نوزن 55 حشمت. قريب قلتي 55 ما ما لا. ما شتيهاش، قالت لي 69 وبعد 65 وبعد 60. parce que انا نوزن في 60. دير رقيقه. معليش يا اختي، سمينه تعجبني روحي هكا. لا، لا، انا ماشي سميت روحي سمينة. ماهي. مو.